أحلامي بالمستقبل إني يروح الحرب وأرجع على سوريا وأتعلم وأكبر وأزور كل العالم، اكتشف العالم. أنا بحلم إنه كمان لما بكبر بكمل دراستي وبصير دكتور، وبهني أهلي وبفرح أهلي يعني كلياتهم. أحب إن يكون عندنا بيت وأشجار وحديقة ألعاب وحديقة حيوانات. أنا خايف إني أكمل عيشتي بالمخيم، وأنا خايف كمان إني أظل متهجر طول حياتي. ما بعرف إلي مستقبل ولا لا. أنا بحب بقول للمسؤولين إنه بنونا مدارس جديدة لحتى نتعلم، مشان أرجع أتعلم هنيك بوطني وبأرضي الحلوة.